السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الدروس السابقة شفنا الحالات اللي الكليون ما كيقدرش يوفي بالالتزام ديالو، يعني ملي وصلات للشيونس ديال لي في دو كوميرس وكيطلب من الفورنيسور يعطيه مهلة أخرى، لكن هادشي كيوقع قبل ما توصل للشيونس، يعني قبل ما توصل للشيونس ديال لي في دو كوميرس بالضبط. في هذا الدرس غادي نشوفوا العكس، يعني غادي نشوفوا الحالات اللي كتكون للشيونس دازت والكليون ما علمش الفورنيسور ديالو انه ما عندوش قدره يخلص. والمشكل الاكبر هو ملي ما كيبقاش لي في دو كوميرس عند الفورنيسور، وبالحالات يا اما كيكون دار ليه لوندوسمون او لا غوميز اليسكونت او لا الغوميز الانكيسمون، يعني كيولي طرف ثالث حتى هو متداخل مع الكليون ومع الفورنيسور، وكل واحد فيهم طبعا باغي فلوسو. نشوفوا هاد الحالات. effet impayé. Le non-paiement d'un effet de commerce à échéance, effet impayé, pose des problèmes différents. Deux cas peuvent être envisagés selon que l'effet est remis à l'encaissement ou à l'escompte. إذن فاش كتوصل للشيونس والكليون ما خلصش كيولي داك ليفي دو كوميرس كيتسمى effet impayé، وكيكون عندنا فيه جوج ديال المشاكل او جوج ديال الحالات. الحالة الأولى هي فات للشيونس والفورنيسور كيكون دار لا غوميز الانكيسمون، يعني الفورنيسور خدا لي في وداه لا بنك مثلا قبل من 2 جور، لأنه هو قال مع راسو أنه وصلت للشيونس يمشي يشد فلوسو، لكن الكليون كيكون معطاه يعني ما خلصش داك لي في دو كوميرس لا بنك، وهذا هو النوع الأول من المشاكل اللي كيطرا. الحالة الثانية وهي أنه الفورنيسور خدا لي في دو كوميرس ودار ليه لا غوميز اليسكونت، يعني شد فلوسو وملي وصلت للشيونس الكليون ما خلصش لي في اللي عليه لا بنك، وهنا لا بنك كتولي عطات فلوس وما شداتهمش من بعد، وهذا مشكل. يعني لا بنك كتكون عطات كريدي ديسكونت للفورنيسور والكليون ما جاش يخلص داك لي في دو كوميرس اللي عليه. اذا كتتضح لكم دابا نوع المشاكل اللي كيوقعوا. هاد الهضره بين قوسين غادي تلاحظوا كانه هذا الدرس طويل بزاف ومعقد، نعم فيه مجموعه ديال الحالات، لكن مجرد انكم تعاودوه مره جوج توليو ضابطينهم. اذا كنستعملوا الكلمه ديال effet impayé ملي كتكون فات للشيونس والكليون ما خلصش داك لي في اللي عليه، والمشكل كيتزاد ملي ما كتبقاش اولا ما كيبقاش لي في عند الفورنيسور. وقلنا عندنا جوج ديال الحالات. الحاله الاولى يا اما كيكون عندنا لي في a été remis à l'encaissement، يعني الفورنيسور خدا داك لي في دو كوميرس وداه لا بنك بهدف يشد فلوسو، لكن في المقابل الكليون ملتزمش بالوعد ديالو يخلص في الوقت. والحالة الثانية هي فاش كيكون عندنا يعني لي في a été remis à l'escompte، يعني الفورنيسور دار لا غوميز اليسكونت لداك لي في دو كوميرس وخدا فلوسو، لكن لا بنك في المقابل ما خداتش فلوسها من عند الكليون بالطريقة العادية. نشوفوا الحالة الأولى اللي هي يعني l'effet a été remis à l'encaissement. Lorsque l'effet a été remis à l'encaissement chez la banque, dans ce cas, la banque retourne l'effet impayé au bénéficiaire accompagné d'un avis d'impayé. إذن هنا فاش الفورنيسور كيكون حط عند لا بنك واحد لي في دو كوميرس قبل من 2 جور مثلا، وفاش وصلت للشيونس بالضبط لا بنك بدورها كتصيفط واحد لافي للفورنيسور، يعني كتعلمو كتقولو بلي داك لي في دو كوميرس اللي انت باغي تخلص فيه راه حنا كبنك ما جاش الكليون يخلصنا فيه باش نعطيوك فلوسك. واكثر من هذا كتكون لا بنك حسبات على الفورنيسور سيرفيس بانكير، لانه لا بنك ما يمكنش تاخذ من عندك لي في دو كوميرس وتقلب واش تخلص ولا لا، ومن بعد تاخذ من عند ومن بعد عاوتاني تعاود تصيفط ليك لافي. هادشي ما كديروش لله لوجه الله، لازم انك تخلص السيرفيس بانكير. اذا لا بنك شنو كدير؟ لا بنك كترد ليك لي في ان بي
هذه الحاجة الأولى، زائد كتستوجب عليك تخلص ليها السيرفيس بانكير زائد التيفيا طبعا، لأنه هاد الأمور كلهم لازم أننا نديرو ليهم لونغيستخومون كونطابل. نشوفو أبليكاسيون. قالوا لينا بلي نهار 29/4 لونتربريز المقاول اغومي بور انكيسمون لا تريت اللي النيميرو ديالها 6 و ليشيونس ديالها كانت نهار 30 في الشهر 4 بلا فالور نومينال ديالها 7000 درهم، اللي كان يعني الفورنيسور تيرها على الكليون كارول. اذا بالنسبه لوبيراسيون ديالنا اللي كانت نهار 29/4 لما يعني لونتربريز المقاول داك لي في دو كوميرس لا بنك باش يدير ليه لا غوميز ا لونكيسمون، يعني قبل من نهار، ونهار 30 هي ليشيونس ديال داك لي في دو كوميرس اللي القيمه ديالو او لا فالور نومينال ديالو 7000 درهم. وقالوا لينا انه النهار 1/5 لا بنك رجعات للمقاول لا تريت نيميرو 6 ان بي وعطاتو معاه واحد لافي دو ديبي. هاد لافي دو ديبي شنو فيه بعض لي فري فيه الكوميسيون 60 درهم وفيه لا تيفيا 10%. من بعد يعني نهار 2/5 لونتربريز المقاول شنو دارت؟ تيرات واحد لي في دو كوميرس جديد اللي النيميرو ديالو 7 و لي شيونس ديالو تال 31/5 اللي تاكسبتا في نفس النهار من طرف كارول، يعني من طرف الكليون كارول، واللي لا فالور نومينال ديالو نفس لا فالور نومينال ديال لي في الاولاني ب7000 درهم، زائد انه زاد عليه لي زانتيغي دو روتار ب40 درهم ولا تيفيا 20%. وغادي تلاحظوا باللي مثلا بحال كاين فرق اولا ماشي فرق، وانما حالات ممكن احيانا كيعطيوكم لي زانتيغي دو روتار محسوبين، كيما عطينا دابا في ليكزيرسيس عطينا لي زانتيغي دو روتار القيمه ديالهم 40 درهم، واحيانا كيعطيك لوطو. فاش كيعطيك لوطو يعني ضروري تحسب شحال من نهار عندك، اما في الحاله فاش كيعطيك لي زانتيغي دو روتار مثلا هنا 40 درهم دونك حسبوهم لينا، يعني حنايا ما غاديش نمشيو نقلبوا لا على لوطو ديال لي زانتيغي دو روتار لا على شحال من نهار. دونك بالنسبه للترافاي افير قالوا لينا انه بريزونتي لي زيكريتور كونطابل جورنال بالنسبه للفورنيسور اللي هو المقاول وبالنسبه للكليون اللي هو كارول. اذا اولا بالنسبه لينا غادي نديرو لونغيسترومون عند الفورنيسور. اذا نهار 29/4 نهار فاش دا داك الفورنيسور المقاول داك لي في دو كوميرس ودار ليه لا غوميز ا لونكيسمون شي لا بنك. دونك بالنسبه للكريدي غادي نديرو كليون اي في ا ريسيفوار بالنيميرو دو كونط 34/25 وبالمونطون ديال لا فالور نومينال اللي هي 7000 درهم. وفي الديبي غادي نديرو افي ا لونكيسمون بالنيميرو دو كونط 51/132 وبالمونطون ديال 7000 درهم. وفي الليبيلي كنديرو لا تريت نيميرو 6 غومي ا لونكيسمون. وهنايا لازم انكم تحددوا في الليبيلي النوع ديال لا تريت، يعني النيميرو ديالها، حيت في لي زيكزيرسيس كتلقاو احيانا غتلقاو اكزيرسيس عاطيك مثلا عندك في ليكزيرسيس 5 ولا 6 ديال لي زيفي دو كوميرس، دونك خاصك تبقى محدد كل واحد مثلا كاين في افي الونك يعني درتي ليه لا غوميز على ليسكونت، افي اخر مثلا غوميز على لونكيسمون، واحد اخر درتي ليه لوندوسمون. دونك خاصك تتبعهم في الجورنال ديالك من خلال انه كدير ليهم يعني النيميرو ديال كل افي دو كوميرس. دونك هذه بين قوسين. نكملوا. بالنسبه لنهار 1 في الشهر 5 شنو كان عندنا؟ لا بنك غوتورن ردات للمقاول لا تريت ان بي، يعني لا بنك رجعت للمقاول داك لي في دو كوميرس اللي دار ليه لا غوميز ا لونكيسمون لانه ما جاش الكليون وخلصوا في لي شيونس ديالو. دونك بالنسبه للكريدي كنديرو افي ا لونكيسمون، يعني كنديروا لانيولاسيون ديال هاد الكونت هذا، حيت هاد لي في هذا نهار 29 الفورنيسور خداه من البورتفوي ديالو وداه لا بنك، ولا بنك رجعاتو ليه قالت لي اودي راه هاد لي في دو كوميرس هذا راه ان بي راه ما مخلصش، دونك خاصنا نديروا ليه لانيولاسيون. دونك كان عندنا في الديبي كنردوه للكريدي.
وبالمونطون ديال لا فالور نومينال اللي هي 7000 درهم، زائد انه كنزيدو لا بنك. علاش غادي نزيدو لا بنك؟ حيت غادي نخلصو من خلالها واحد لا شارج اللي هي ياش اولا لي فخي ديال الكوميسيون، هاد 60 درهم هادي كوميسيون، زائد 10% ديال 60 درهم، يعني 6 دراهم زائد 60 درهم غادي تعطينا 66 درهم. وفي المقابل يعني في الدي بي غادي نديرو كليون وغادي يعني غادي نديروها بلا فالور نومينال اللي هي 7000 درهم، يعني غادي نحسبو عليه اول حاجه هي داك لي في الاولاني، زائد غادي نحسبو عليه السيرفيس بانكير بالنيميرو دو كونت 61 47 وبالمونطون ديال 60 درهم الكوميسيون، زائد ايتا تي فيا ريكوبيرابل بالنيميرو دو كونت 34 55 وبالمونطون ديال 6 دراهم. ومن بعد يعني في الليبيلي غادي نديرو لا تريت نيميرو 6 ان بي، وغادي نزيدو افي دو دي بي اللي النيميرو ديالو 877. ابخي شنو غادي نديرو نهار جوج في 5 غادي نديرو بالنسبه للكريدي كليون بالنيميرو دو كونت 34 21 وبالمونطون ديال 7000 درهم، يعني ديال ديك لا فالور نومينال ديال لي في الاول، وكنزيدو سيرفيس بانكير بالنيميرو دو كونت 61 47 وبالمونطون ديال 60 درهم. يعني اشنو كنديرو هنايا؟ يعني كناخدو هاد لي زيليمون اللي عندنا هنايا اللي عندنا في الديبي كنردوهم يوليو عندنا في الكريدي. علاش؟ لانه السبب ديالهم هو الكليون اللي ما خلصش في الوقت وخاصنا نحسبوهم عليه. ابخي غادي نديرو ايتا تي فيا ريكوبيرابل بالنيميرو دو كونت 34 55 وبالمونطون ديال 6 دراهم، وغادي نزيدو عليه لي زانتيغي اي برودوي اسيميلي، يعني لي زانتيغي دو روتار بالنيميرو دو كونت 73 81. بالنسبه للفورنيسور فهما كيكونوا في يعني في الكلاس 7. علاش؟ لانه بالنسبه ليه راه ربح دوك لي زانتيغي ربحهم مع الكليون، دونك عاطينا لي زانتيغي دو روتار 40 درهم. وغادي نديرو ايتا تي فيا فاكتوري على لي زانتيغي ب20%، وكنديرو ايتا تي فيا فاكتوري بالنيميرو دو كونت 44 55 وبالمونطون ديال 8 دراهم، يعني 40 درهم مضروبه في 20% كتعطينا 8 دراهم. وبالنسبه للدي بي غادي نديرو كليون ايفي ا غوسيفوار بالنيميرو دو كونت 34 25 وبالمونطون ديال 7140، يعني هاد 7140 هادي جاتنا اننا جمعنا جميع هاد لي زيليمون هادو. ودائما نعاود نذكر لانه كيخطئوا فيها الناس بزاف بالنسبه لي زانتيغي برودوي اسيميلي، قلنا ملي كتكون علاقه ما بين الكليون وما بين الفورنيسور فالتيفيه كنحسبوها 20%. اما بالنسبه للحاله فاش كتكون عندك سواء انت كليون او لا فورنيسور وعندك علاقه مع لا بنك فالتيفيه كنحسبوها ب 10%. ما تخطئوش فيها، والناس بزاف كيخطئوا فيها فقط بسبب ديك السرعه. اذا بالنسبه لليبيلي غادي نديرو لا نوفيل تريت نيميرو 7. اذا هذا بالنسبه لونغيسترومون عند المقاول اللي كيمثل لينا الفورنيسور. دابا غادي نشوفوا لونغيسترومون بالنسبه لكارول اللي هو كليون. اذا نهار 29 4 واش غادي يدير؟ غادي يدوز هاد الكليون هذا شي اوبيراسيون ولا لا؟ طبعا لا، لانه هو ما عندوش علاقه مع لوبيراسيون اللي كانت نهار 29. الفورنيسور هو اللي كان مشى لا بنك ودار لا غوميز الونكيسمون. اما بالنسبه للكليون فهو ما غادي يدوز حتى حاجه في الجورنال ديالو نهار 29. اما بالنسبه لوبيراسيون الثانيه اللي كانت عندنا نهار 1 في الشهر 5 فاش رجعات لا بنك داك لافي يعني لي في دو كوميرس الفورنيسور عطاتو معاه واحد لافي دو دي بي، فهنا كذلك ما غادي نديرو حتى شي اكريتور، حيت لحد الان هنايا الكليون ما معنيش او لا ممكن يكون ما عارفش بانه هاد الامور هادو اصلا كيوقعوا. وبالنسبه للوبيراسيون اللي عندنا نهار 2 في شهر 5 فهنايا بالنسبه للكليون اللي هو كارول شنو غادي يدير؟ بالنسبه الدي بي غادي يدير فورنيسور في ابي او بالمونطون ديال لا فالور نومينال ديال لي في الاول اللي هو 7000 درهم. وبالنسبه الكريدي غادي يدير فورنيسور بالنيميرو دو كونت 44 11 وبالمونطون ديال لا فالور نومينال اللي هي 7000 درهم. وفي الليبيلي طبعا غادي نديرو انولاسيون دو لا تريت، وهذا الشيء علاش درنا فورنيسور في ابي في الدي بي.
يعني درنا كونتر باساسيون. ومن بعد خاصنا نديرو لي زيكريتور اللي متعلقين بليفي دو كوميرس جديد اللي عاود يعني تيراه الفورنيسور على هاد الكليون هذا. دونك نهار 2/5 شنو غادي نديرو بالنسبه للديبي؟ غادي نديرو فورنيسور وبالمونطون ديال 7000 درهم، يعني بلا فالور نومينال ديال لي في الاول. وغادي نديرو السيرفيس بانكير بالنيميرو دو كونت 6147 وبالمونطون ديال 60 درهم كيما عطينا في ليكزيرسيس اللي هو كوميسيون. ابخي غادي نديرو ايتاتيفيا ريكوبيرابل، هنايا غنردو البال ب10% حيت هاد السيرفيس بانكير هذا راه عنده علاقه بلا بنك. دونك غادي تكون 6 دراهم 60 مضروبه في 10%، 6 دراهم. ابخي غادي نديرو انتيغي دي زومبرانت ايديت بالنيميرو دو كونت 6311 وبالمونطون ديال 40 درهم كيما عطينا في ليكزيرسيس، قالوا لينا ماجوري دي زانتيغي دو روتار. ومن بعد غادي نديرو ايتاتيفيا ريكوبيرابل بالنيميرو دو كونت 3455 وبالمونطون ديال 8 دراهم. هاد 8 دراهم مناش جبناها من 40 درهم ديال لي زانتيغي دي زومبرانتي ديت وضربناها في 20% اللي عطاتنا 8 دراهم. اذا هادو جميع لي زيليمون اللي خاصنا نكتبوهم. وكملاحظه عاوتاني غادي تلاحظوا انني كنركز عليها. عندنا جوج ديال لي زيتا تيفيا ريكوبيرابل، ايتا تيفيا ريكوبيرابل ب10% اللي عندها علاقه مع لا بنك، وايتا تيفيا ريكوبيرابل ب8 دراهم اللي حسبناها على لي زانتيغي دي زومبرانت اللي غادي نعطيو للفورنيسور وحسبناها ب20%. ما تخطئوش فيها، الله يجازيكم بالخير. دونك بالنسبه للكريدي غادي نديرو فورنيسور اف ا بي بالنيميرو دو كونت 4415 واللي غادي يكون المونطون هو 7000 درهم زائد 60 درهم زائد 6 دراهم زائد 40 درهم زائد 8 دراهم اللي غادي تعطينا 7114. وفي اللي بيلي كنديرو لا نوفيل تريت النيميرو ديالها هو 7. اذا دابا شفنا الحاله الاولى هي فاش كيكون الفورنيسور دار لا غوميز ا لونكيسمون. قلنا الحالة الثانية هي فاش كيدير الفورنيسور لا غوميز ا ليسكونت. دونك في لا فيديو الماجي ان شاء الله نشوفوا هاد الحالة هادي وناخدو فيها اكزيرسيس. كما ديما شكرا لكم والله يوفقكم.